شيخة كيدخل شنيا شيخي كيدخل بزاف وتيجي غير غا الضيوف، تيدخل لبيتي بلا خباري وتيتحكم كتر من راجلي، مع ان حنا عازلين. اش عازلين؟ اش عازلين؟ عازلين الكوزينة. إلا عزلتي الكوزينة ضربي كولون وخلي شيخك يدور حداك. ضربي كولون، ما تلبسيش الكرسون، خليه يدور حداك شيخك باش تنوضي دير ام الفتنه، باش هذيك شيختك هذيك عدوزتك غتقول لها شري وتشتكى كدور بمرت ولدك، ياك لاباس؟ ما فهمتكش، ما فهمتكش. ولبسي تي حوايجك وغديري لهم الفتنة وغيدخلوه سوق راسك. بقاي تي زيف حياتي، ضربي كولون، ديري لي سحيري ميريتاتي السماوي على الله تسمي غاده ما يعرفك غاده ولا جايه، فهمتي؟ وبخصوص لك كنتي بحال اللي في دماغي اللي كما تخيلتك انا، عرفتي اش غدير ليه مرتو؟ عرفتي عدوزتك قسما عظما غتبعدو منك بعد الارض على السماء. يعني غتخدمي خدمة واعرة وغيعرفك التحريفيه ناضيه وغيقولوا لك التحية وغتهني من هذا الباب وغتسديه، ما يبقاش يدخل لبيتك وما يبقاش يدور جهتك نهائيا، حيت غدلقوا ليه. غتقولي شتك ما فهمتكش، ما فهمتكش، شتي كدورها كتحنزيك لاباس. صافي قولي شكرا. اي هاي سالينا حنا بقينا العدوز. اي هاي على شيخي حالتو سالة شيخك تتيا بابا الباشا. ما هي الاسباب؟ هذا اسئلة ديال جوجل اللي خاص تقول الزوجة باش يطبق مقولة جوع كلبك يتبعك وما تكونش محتاجة ليه. ولا ما كاينش امور ماشي بحال ماك، فهم الحياة غلط بنت عمي. هاد السؤال كتبيه في جوجل، جوجل ما غيجاوبش، بقيت انا هادشي تخربيق، هادشي امور ما كتخاش بحال ماك استاذ العظيم. كايناش قاعدة كتمشي على الحياة الزوجية، كاينه كل حاجة بالوقت ديالها. نتهلا في راسي ونتهلا في راجلي. مشرفة العيني اللي زوج نساء عيد ميلادي، الزوج نسى عيد ميلادي مع العلم يلا شهر درت ليه عيد ميلادو. واه والعار أستاذة، ماشي نسى، ناسا. كيش نسى؟ كيش نسى؟ السيد ما في ما يصدع راسو، ما في ما يجيب كادو، ما في ما يجيب داك الشيء كامل، تناسى والله يعاون، الله يعاون. علاش نسيتي ليا؟ بالعكس ايامك كلها عيد ميلادات، فين كاين المشكل؟ عيد ميلادك سيمانه، شهر الى اقتدى الحال، نسيتيه وماشي مشكل، عوضوا ليا بنهار السبت وجيب ليا ال cadeau هادي وبقاي ليا براحة نفسية. علاش حنا ما كان راه راجلك هذاك كديري معاه اللي ما درتيه مع حتى شي واحد، علاش ما تقوليش اللي ما قلتيها مع حتى شي واحد؟ علاش؟ حبي قرة عيني، عيد ميلادي نسيتيه ودرتي ليا سحيري ميري، كاين ماشي مشكل، بحال الخميس بحال الجمعة، ياك عحنا ايه نهار السبت انا غنوجد راسي. واحلى تحية لك، سير الله يسهل عليك. مشرفة طلعت عليه. بابا كمال راجلي كيمشي عند مرات عمو والسمعة ديالها خايبة، وملي واجهت قال لي سيري لداركم عطيني اتساع. كيمشي عند مرت عمو وسمعتها خايبة. باقي ما فهمتش يا أستاذ العظيم. مشي عند مرت عمو وسمعتها خايبة، وملي واجهته قال لك سيري عطيني اتساع. يعني كاينه شي حاجة كبيرة، يعني واش عندك يكون مع مرت عمو، باش ما يمكنش حنا جايين نناقشوا علاش كتمشي عندها وسمعتها خايبة غيقول لك سيري عطيني اتساع. كاينه علاقة، كاين امور، كاين بزاف د الحوايج اللي ما مفهوماش. واش عنده علاقة مع مرت عمو؟ مرام خويا كمال، راجلي سقرام وما كيتهلاش فيا، شي نصيحة الله يحفظك. شفريه سقرام، شفريه ولا طلقيه، وحده في الجوج. طلع لي تعليق. السقرام راه من النهار الاول هو سقرام، هو ملي خدتيه هو سقرام. تتدرتي مع ثلاثة الدراري عاد باش جاي تشكال شي طريقه. اش من طريقه؟ ما كاينش شي طريقه مع السقرام. قرصون متقوب، هو ما دايرش الخير في راسو. السقرام جن حاضي خزينه، ملي غيموت غيتصرفوا عليها الورثه، ما كاين لا اقل ولا اكثر. ما تصدعوش راسكم باش نسدوا هذا الباب ديال السقرام. قسما بالله السقرام مجرد جن حاضي خزينه، كيبقى يجمع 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 يجمع. حاولي على راسك واستثمري في صحتك، راه نهار غيقرضوا الله انت اللي غتستمتعي. الله يسهل عليك. هيا تعالي. تعليق المشرفة، بارطاجيو ال live. عمري 37 سنة، قال لي خاصني سبرديلة، قال لي كيلبسها غا البنات 15 سنة، بقى فيا الحال شنو ندير؟ عمري 37 سنة، قلت ليه خاصني سبرديلة، ايه قال لي كيلبسوها غا البنات 15 عام، بقى فيا الحال شنو ندير؟ دي مالي دي مالها هادي كيلبسوها بنات 15 عام. سارة والله يهديك اختي، وما ديريش انا معصب. يلاه خاسر واحد جوج جولات مع واحد العاقيسه وما رضيتش، وجيتي تطرحي عليا هذا السؤال هذا، غادي تمرضيني في صحتي. بغى يشري لي السبرديله، قالوا لي كتجيب الدريات، سيري دي السبرديله originale، سيري قول لي هو الخريني هاد السبرديله اللي غتجي معايا انت. قد نختلفوا على شي حاجه من لبس. انا بعض المرات كنختلف على شي حاجه نشريها لمرتي، كنقول لها راه ما غاديش تجي معاك، واخا بغيتي انت ما غن، ولكن ما كيعنيش انني ما نشريش لها السبرديله ولا ان هي تكعد تقول لي ما بقيتش باغاها، فهمتي؟ غنديروا نشدوا العصا من الوسط ونشوفوا style اللي غيعجبني انا، مادام انا عندي الفكره انني نخلص لها ولا نشري لها السبرديله. علاش؟ تقد تكون بعض المرات نظرته احسن من نظرتك انت، فهمت؟ اختلاف شي حوايج بحال هادشي كيوقعوا فيه جميع الاسر المغربيه، ما كيعنيش انك تاخدي موقف وتمشي وبقى فيا الحال. واش يبقى فيك الحال ولا دار لك شي حاجه اكثر من هذا اختي ساره؟ ولكن هو طيح مني. اش طيح منك؟ اش قال لك؟ اش قال لك؟ على انت نهار قالوا لك غتزوجي قالوا لك راه غيبقى هاز بك راجلك، راه اكثر واحد في الحياه كيطيح بك هو راجلك. باك ما كيطيحش بك، الا طيح بك مره مره، خوك مره مره، اختك مره مره. اكبر انسان واكثر انسان كيطيح بك هو زوجك الكريم. نهار بغيتي تزوجي اش قالوا لك؟ قالت لك غتعيشي السعاده، غيبقى هازك الفوق. الله يهديك اختي، والله يهديكم، راه واقع هذا كنعيشوا فيه بلا ما نبقاو نمثلوا على بعضياتنا. فهاد الحال على العيالات دابا اللي مضرورات، مضرورين من والديهم، مضرورين من خوتهم، مضرورين من رجالتهم اللي تاقوا فيهم. تعالى تعالى. كمال انا رقيقه وراجلي كيعجبو الغلط، شنو ندير؟ حاولت نغلاض والو. كولي اللحسه. انا نشوف لك شي وحده من بناتي كدير، بناتي اللي كدير اللحسه الله يرحم باك، تجي عندي نبارطاجيها مع بناتي. كولي اللحسه، شدي مغرفه وبقاي تبلعي في اللحسه، تبلعي في اللحسه غتغلاضي. وراه بنات 2000 غلاض وجاو موراك، راه السم اللي فيك اللي ما مخليكش تغلاضي. راه انتيا مشحونه، راه انتي حاضيه، انتي ما يعجبكش الالوان، غادا جهه ال gris والكحل والزرق، غادا في الالوان الغامقه. الشيء الا كان كيعجبك ال rose والصفار والحمار فهمتي، الالوان الفاتحه غتكوني غليظه. انا كنأكد لك وفكروا مع راسكم وغتعرفوا كامل راه عنده الصح. اللي كيعجبها الكحل وال gris والكحل واعر. لا غلطت في الكحل، الكحل واعر. انا كيعجبني الكحل، وخصوص كاين شي عيالات كيجي معاهم الكحل، تحيه ليهم. ناري الكحل سيد الالوان. لا الكحل، لا الكحل. الكحل واعر، كيعجبني انا الكحل. طيب تعليق. صافي صحاب اللحسه يبانو عندي باش نبارطاجيها مع بناتي، راه باغيين يغلاضو. عنده تجربه 7 سنين وقفوه informatique، عنده تجربه، خليك l'informatique كتبتيها في الاول، l'informatique عنده تجربه 7 سنين وقفوه. راجلي عنده تجربه 7 سنين في l'informatique وقفوه، عنده ديبلوم من الخدمة وكاريه، وعندي وليدات خدموه الله يسهل. عفاف، عفاف غادي كمان جاوبني اخويا. عفاف المهم ال message ديالك واضح، كنتمناو من الله سبحانه وتعالى وحنا غادي ندعيو مع راجلك يوفقوا لك الله سبحانه وتعالى ولعله خير، فهمتي؟ ربي ما كيسد باب حتى كيحل بيبان كثيرة، وبنادم خاصو يقلب على راسو، والارزاق بيد الله، ربي كبير، ما يمكنش ربي غينسى العبد ديالو على في العاتق ديالو وليدات امراة، فهمتي؟ كوني اكيد على ان ربي كبير يقلب على راسو. تتي الاستاذة العظيمة، علاش كنقول لكم دخل واحد في الحياة راه ما خدامش، دخل واحد ما خدامش. كاين امور دابا خذوها بعين الاعتبار، كاين التجارة الالكترونية، كاين بيع والشراء في مواقع التواصل، هي التجارة الالكترونية. كاين بزاف الحرف اللي ولاو العيالات كياكلوا بهم الخبز، فهمتي؟ اللي غد شوفي راجلك كيقلب على راسو وانت تعلمي لك حرفه في الدار، ما تبقى جالسة. شوفي فهمي في التجارة الالكترونية، ولا ديري الفصاله، ديري شي حاجة، شي حاجة اللي ديري شي ديال الحلاوي، راه عطا الله ما يدار شي ديال البريوات والحوت وفرقيهم على المخبزات واللي تبعتي اللي تخلصوا فيها. كاين امور بزاف، دخل واحد في الحياة راه ما خدامش. لو كان دابا انت عندك شي دخل اخر ما غتوحلوش هاد الوحله. بعدا عندكم واحد الدافع وعندكم واحد النفسية على انه تمشي الامور كما هي، وعلى ما يقلب على راسو في شي اخرى. كنتمنى شي حد يكون عندي في ال live يكون محتاج شي واحد عنده ديبلوم في l'informatique، كنتمناو ليه خير وكندعيو معاه يا ربي يوفقكم. وعواشر هادي اللي كيعرف شي حد يوقف مع هاد السيدة راه ربي يعوضو. راجلك كيخونك وكتبكي وجوج دمعات من العين والخنونه خارجه وجاية مالك، كيخونك حيتاش ما بقيتيش عاجباه، فارق عاطفي صافي. كيخونك حيتاش خليتيه شاد التليفون وفارق عليك الفراش، كيخونك حيتاش ما بقيتيش مديها في راسك، غلاضيتي وبساليتي، كيخونك وجوج بكيه مدمع، ها كيخوني. راه كيخونك حيتاش عارف ما عندكش القدرة انك تاخدي قرار، كيخونك حيت عارف ما عندكش السند، كيخونك وما دايرش لك اعتبار حيت عارفك اللي داروا لك غتبقاي حداه وتعطيها اللبكه بحال عمتي طامو. شي خيانة علاش كتوصل؟ خويا كمال خطيبي كنوجدو العرس وقال لي نتعاونو على الدار والطوموبيل. يا خطيبي جاي مايل من النهار الاول، قول لي وحنا شكون اللي غيتعاون معاه؟ كيفاش نتعاونو في الدار وفي الطوموبيل؟ الا كنتو تعاونوا وتكتبوا فيها سمياتكم بجوج ماشي مشكل، كنتي تعاوني معاه ويكتبها في سميتو لا من الاخر، ولا ما عندنا ما نديرو بهاد الخطوبة. انت باغا تعاوني خديها واحد على شهوتك، خدي شعر رطب ومطراسي اللحية وزوين، حتى لا ما صدقش الدراري يخرجوا زوينين بعد. وراه هذا هو المعقول. شنو غناخدو واحد نتعاونو معاه؟ علاش؟ على اساس اش موسى؟ على اساس اش غناخدو واحد نتعاونو معاه؟ حنا غادي نجبدو الفلوس من جيبنا، غنفول ناخدو وحده شهوة منه، تا حنا نقضيو الغرض، نشوفو فيه شوفه جنسية والوليدات يخرجوا زوينين والله يعاون. حنا غاديين شنو؟ علاش غناخد واحد انا فمو فرم؟ علاش؟ والله الا قالك حنا تعاوني معايا في الطوموبيل وفي الدار. وغتعاوني معاه حتى فوق الناموسيه. هذا غتبقاي تعاوني معاه تعاوني معاه تعاوني معاه، ما فهمتش انا تعاوني معاه. نتوما بعدوا من الفاشلين، نتوما خذوا الرجالة، بعدوا من الفاشلين، بعد من الدراري الصغار. هذا الدري صغير، هذا راجل ما عندوش القدرة على الانفاق وما عندوش عن النكاح، راه ما كتكملش القدرة ديالو. فينا وفين هي هاد الرجوله؟ في ماذا تكتمل هاد الرجوله؟ جوج حوايج كيتبتوا رجولتك، جوج حوايج: تكون عندك القدرة كذا والقدرة كذا، واختار اللي بغيتي، وكاع البنات تحت الامره ديالك، والزين كاين، وهلاوه زديلاوه وما احلى الجمال، ولكن خاصك اقوام، حيت خاصك الجمال وترغب الجمال فيك، تعيش السعادة. ديال العقص. دنيا تحية كبيرة لك. شهرزاد ماك شهرزاد، راجلي قال لي ما بقيتش كنبغيك. شهرزاد راضية انت على راسك شهرزاد؟ ما بقيتش كنبغيك، راه كاينه وحده في الحياة ديالو شهرزاد. خاصك تعرفي هادشي، راك في المقارنة، ماشي حتى في المقارنة، فاتت المقارنة. ملي ما بقيتش كنبغيك راه c'est-à-dire راه ما بقيتش كنحس بشي حاجة معاك. حنا راه ما كنعرفوش الحب، الحب كيتبنى على احساس كنعيشوه معاك، كنحسو به معاك. حنا الحب عندنا اصله شهوة. واش تكبليتي ليا بحال انت طلعتي داك ال level، طلعتيه في التيك توك ونسيتي راسك. ها ايوا سمحي ليا. شهرزاد ماشي لا شهرزاد، حنا ماشي دابا ماشي في الدور دابا نقولوا لها فوت من انا عطيتك اشنو خاصك، الفراغ العاطفي، وعلاش ما بقاش، وعلاش قال ما كنبغيكش. نداركو الموقف ديالنا ونتقادو ونتهلاو في راسنا. خويا كمال كندوي معاه دابا 3 شهور، كيقول لي باغي يتزوج بيا، هو عايش برا ولكن كيقمع ما بين انه باغيني بصح. وكوكي اختي، تي واحد عايش برا اش كتسناي منه اصلا؟ يبغيك ولا ما يبغيكش ولا ناوي المعقول معاه؟ راه غيتزوج بك ويخليك هنا مع امه، اش غيديك معاه؟ اما غيديكش حتى يطلعوا لك الوراق، الوراق يقدو ياخذوا عام، ياخذوا عامين، ياخذوا 3 سنين، فهمتي؟ كيفاش عايش هو تما؟ عندك شي واحد في اوروبا تسولي عليه واش شاري دار، واش عنده خدمة، ولا ساكن مع صحابو في appartement ولا في بيت، ولا ساكن في مدرسه. راه الناس اللي في اوروبا راه عايشين العذاب، عندك كيصحاب لك راه عايشين الجنة. راه كيبان ليا ما عارفه والو فين غادا انت بعدا. راه كاين الراجل اللي ما عندوش حتى دار، ساكنة مع صحابو 5 ولا 6 ساكنين في appartement، وجاي كيتزوج بك انت وكيواعدك على انه غيجيبك. غيجيبك الا تحسنت الظروف، الظروف ما تحسنتش 12 عام قبل منك غتحسن ملي جيتي. راه ما بقاتش في انه كيبغيك ولا ما كيبغيكش، هو شوفي سولي عليه شي واحد في اوروبا ويمشي ويبحث عليه ويقول لك فين عايش وفين خدام وكيفاش عايش ومع من عايش. هذيك الساعة عاد باش قرر يحبك ولا لا يحبك. الله يهديك اختي، راه الزواج راه ما باغيش الحب. الله يهديك اختي، راه الزواج هذاك راه مصلحة. وسمحي لي على هذا الجواب، ولكن راه هو اللي خاصك تسمعي. الله يسهل عليك اختي. بارطاجيو لي ال live. كاين في الخليج، سولتني قالت لي راه كاين في الخليج. وترف اختي، راه قلت لك اللي عندي كنت في المريخ، كنت في المريخ اختي. بابا كمال انا كنت عايشه معاه برا وقررت ندخل لبلادي، كان ما كيصيفط ليا المصروف، دابا ولا كينقص من المصروف. كنت عايشه معاه برا وقررت ندخل بلاد، كان كيصيفط ليا المصروف، دابا ولا كينقص من المصروف، ولا كينقص من المصروف. اختي علاش ما بغيتيش تبقاي مع راجلك؟ و normalement الا بغيتو تمشي الحياة مزيان وتنجحوا فيها، ما كاينلاش هو يصرف على راسو بوحدو تما ويصرف عليك انت بوحدك. علاش انت جيتي؟ علاش خليتيه وجيتي؟ شنو السبب اللي خلاك تخليه وتجي؟ كاينه خدمة هنا وانت قلبتي على راحتك، سيك باقا كتقلبي على راحتك افاتي. مرحبا، ما في خباركش انت المعيشة فين وصلات؟ سولتي على ال salaire ديالو واش زاد ولا تنقص؟ سولتي على المعيشة في اوروبا شحال ولات دايرة؟ راه ما كاينش عندنا غلاء الاسعار في المغرب، راه كاين حتى في اوروبا. راه تا هما الامور المعيشية تزادت عندهم. ما فهمتش انا علاش انت جيتي هنا وخليتي راجلك مع انك انت اللي بغيتي؟ علاش اختاريتي راحتك؟ وراه تا هو غيختار راحته، تا هو غيختار راحته، تا هو راه كان يصرف، تا هو غينقص عليك المصروف هادي وغيجوعك باش تولي تقولي ليه باش غتقولي ليه انا غنجي عندك تما. راه كله قوالبو. انا النظر ديالي تمشي ترجعي مع راجلك وتعيشي مع راجلك وتخرجي تخدمي تما في اوروبا وتعرفي بحق الوقت تتيا وتعاوني معاه وتكونوا باش نهار تدخلوا المغرب دخلوا بجوج ولا بقاو تما. ما فهمتش انا لاش جاية لهنايا، لاش جاية الله اعلم. وسمحي لي الغلط ديالك، والله حتى الغلط ديالك، حيت انت ما كتقلبيش على راحتنا بجوج، كتقلبي على راحتك انت. انا مجوج بك خليتيني وجيتي للمغرب على اساساش؟ بابا كمال راجلي مخاصم مع دارهم، مني قلت ليه مالك قال لي داكشي بعيد بلا ما تبرزطي راسك. احسن جواب من احسن رجل في العالم، احسن جواب من احسن رجل في العالم، داكشي بعيد عليك ما تبرزطيش راسك. تحياتي واحترامي وتقديري. نهار يدوي معاك، نهار سولتك قلت لي هادشي بعيد عليك، احترمت الراي ديالك، سالينا وسديتي. انت دابا انت ما بيكش تحلي المشكل وما بيكش تعرفي شنو كاين، انت باغا تعرفي شنو باغا تهبشي باش تسمعي باش تولي واحد النهار تعايريه بهادشي. وكنقول لك انا اش تقول لي، راه من بنادم اللي كيتعصب راه ما كيشدش فمو. تقول لي عقلتي نهار امك دارت لك، نهار اختك قالت لك، هو تا هو مريق لعبها معاك ذكي، قال لك هادشي بعيد عليك. علاش قال لك هادشي بعيد عليك؟ باش ما تهبطش الصورة ديالو قدامك، باش عائلته تبقى في المكانة ديالها بالنسبة لك. حيتاش لا عرفتي شي حوايج غتهبطي منهم وغتولي تعايريه بهم. وهذا الشيء هو اللي كنقولوا لكم حتى نتوما، ما عمرك طيحي بعائلتك قدام راجلك، وتا هو ما عمرو يطيح بعائلته قدامك انت، حيت هذاك الشيء بعيد. علاقتي معاك كيفاش دايرة هي اللي تركزي عليها، باش نهار تعايريني تعايريني بداك الشيء اللي فيا ونقتنع به، ما تعايرينيش بوالديا وبخوتي اش داروا معايا. وكذلك انت نهار يعايرك يعايرك بداك الشيء اللي فيك، ما يقولش لك باك جرى على امك ولا باك دفل على امك ولا باك خان امك ولا اختك جات غضبانه حيتاش كذا ولا كذا، وداك الشيء كله ما عندنا ما نديرو به، فهمتي؟ وهذه هو الانسان الذكي. الله يسهل عليك. طلع لي تعرف. عندي 20 عام، خطبني واحد ناوي الزواج، عمره 32 عام وكاين في هولندا ولاباس عليه. زيدي باش تنصحني. ما صالحش لك نهائيا، ما صالحش لك. هو تزوج بك حيتاش باغي وحده ما عندهاش تجارب سابقه مع الرجالة ولا مع الدراري. انت عندك 20 عام باقا بميكتك، غيشدك غيدير لك الكوشة، فهمتي؟ غيتزوج بك هو في هولندا وغيسكنك مع امو وغيخليك تنصاوب الاوراق وغتبقاي خدامه عند امو، وغيجي عندك مرة في العام يديك الماكدو ويجيبك للدار ويبدا يعيش عليك الأبارة. راه هو جاي من الخليج. سيري عيشي مع واحد، سيري خليه يمشي ياخذ شي وحده اخرى. 12 عام ديال الفرق، ما كاش 12 عام بزاف، 12 عام حاكمه فيها امو. هذا الشيء دابا انا ما تصابتش امو اللي جات عندك رجميني، امو شافتك وحقا ياك، ولا كنتي تهضرتي معاه في مواقع التواصل راه ما كاينه حتى حاجة. السيد راه داوي معاك اخاوي 20 عام. الله الله، هذا الشيء اللي وقع. احنا راه كنقولوا لهم الصراحة وما كيصحابونا كنضحكوا عليهم، عايز عليهم اللي يستغلهم هما. راجلي داير ليا القبص شناهي GPS طوموبيل. نواجهو ولا نتفادى المشاكل. ويدير لك GPS في الطوموبيل، فين كاين المشكل؟ هو داير ال GPS للطوموبيل ماشي لك انت. هو داير ال GPS للطوموبيل ماشي لك انت. على الا بغيتي ديري شي حاجه غيغلبك ال GPS اللي في الطوموبيل. فهمتيني فين دويت؟ خليه يتاكد من داكشي اللي باغي. الراجل راه قد ما كان شاك والشك ديالو ما كانش في المحل ديالو، قد ما كيزيد يحترمك ويحس بتأنيب الضمير انه غلط فيك. كوني مريقله، تواجهي ما والو. خلي انت ما كاش كدير ياك، غادا عند امك، غادا لخدمتك، جاية غادا للسوق، جاية للدار، ياك هادشي اللي كاين؟ كاين حتى حاجة اخرى؟ هو خليه يدير ليه. عافاك، راني واحلة، راجلي مصري وخدام في دبي، شرطت عليه نكمل القراية والخدمة، وفاش مشيت معاه قال لي لا. وين الا كمل القراية؟ شي زواج ديال واحد، شي زواج ديال والو. دابا هادي نلقاوها عاطيه، هادي مشات ب5000 درهم في الصداق وخاتم ديال 29,000. هادي غادا مزوجة بواحد مصري في دبي. هادو لا، هادو راه لاقين وحدين معاهم مشكل، تزوج بها في البرنوسي وسكن في سطات. ما عندك ما ديري، ما عندك ما دير، اش باغا ديري؟ تي بعدا في بلاد ما حداك لا والديك، ما حداك على ما تشكاي، ما حداك حتى شي حاجه، غطيعيه. سالينا سالينا، ما عندك ما ديري. كذب عليك كذاب اختي، كذب عليك كذاب. لعله خير، وكنتمنى من ربي نيتو تكون صافية من جهتك، ويكون سقف التطلعات ديالو والاداء ديالو هي هادي، والخبث اللي معول لك عليه هو هذا. مجوجه بواحد مصري في دبي، شنو هو الهدف ديالك من هذا الزواج؟ باغا نتزوج غادا حقا.